يسرا ما كانش في نيتها الطلاق نهائيا، ما كانش باغي راجل لاباس عليه، ما كانش باغي راجلها يديها للبلايص الغاليين، ما كانش هادشي كله، ما كانتش ناوية وما كانش طامعه به. كتقول لك هي الحمد لله برزقها، بدارها، بطوموبيلتها، بخدمتها، كتخدم محلها، دايرة موجده مشروعها، يعني نفرضوا كاع هاد اليوتيوب ما كاينش، مشى عندها الحمد لله، دارت محلها، دارت مشروعها باش غادي يخدم عليها، يعني ما طمعش تعذب الراجل وتقول له جيب لي، ولا ما جابلهاش تخاصم عليه ولا دابز معاه، هادشي كله ما كاينش. غاني الله على هادشي. شنو كانت باغية؟ كانت باغية الحنان، كانت باغية الاستقرار، كانت باغية التفاهم، نتفاهموا الا غنسافروا، الا غنمشيو ليستورا، الا غنمشيو قهوة، نتفاهموا فوقاش وكيفاش وكي نديروا شنو نلبسوا. هادشي هي اللي كانت طالبه من هاد الدنيا كاع كله. تهلا في وليداتها، تهلا في راجلها، راجلها يتهلا فيها، يتهلا في وليداتو. هادشي علاش كانت كتقلب يسرا. يسرا من احسن اطيب الله كما كيقولوا. ما فهمتش كيفاش نوصلها، راني ملي كنتعصب ما كنبقاش نعرف نهضر، يعني ماشي من شي طينه عوجه كما تيقولوا في المثل ديالنا، حتى شي قط ما كيهرب من دار العرس، وكنلقات غير شوية.